حوار ساخن بين بلعودي وبنيش. خليكم مع الفيديو. عزيز علينا، هو عارف هادشي، هو عارف هادشي ومن المدربين الكفء. المهم ندخلوا في الموضوع. انا كنت في الاستديو بصراحة وجاوني كما توصلت البارح باوديوات اثناء الاستديو. الان اثناء الاستديو كيوصلني اوديوات ديال السي بلعودي اللي زعما ولفنا انه يكون حتى هو الا كان كيقول لي انا ما استقصيتش المعلومات، خصو حتى هو يكمل الاستوديو ويعرف الكرونولوجيا ديال الاستديوهات. زعما السي بلعودي بغيتي تضرب ليا كلشي، هاد la carrière كلها بغيت تضربها ليا ودير فيها خائن الوطن ودير فيها كلشي هاد اللعيبة ديالك انت. زعما شنو هو؟ زعما انا دافعت على هادي، دافعت على ما دافعت على اسفي. شنو هاد الهضرة اللي كتقول صاحبي؟ شنو هاد الهضرة هادي؟ راه هضره لا يقبل على العقل يا صاحبي. الناس اللي كاع اللي تفرجوا في الفيديو ما قالوش هاد الهضرة. سي عزيز وقيلا ما سمعتيش مزيان. لا اسمح لي، اسمح لي بعدا ما تفضل. انا سمعت، تفضل. نعم يلا اش بغيت، اش كتقول، اش كتقول؟ ما سقسيت واش انا، انت عارف انت راه كتدخل ال live، ملي كتكون في ال live، ملي كتكون ال live كيجيوك les images، واش كيجيوك les images، واش كتهضر فقط على les images ولا كتهضر على شي حاجة انت ما حاضرش ليها وما شفتيهاش وباقي ما شفتي حتى شي حاجة؟ اذا كاينه كرونولوجيا كتبعها ومن بعد كتغير الاسلوب، من بعد كتغير الهضرة، فهمتي؟ على بحال دابا السي محمد ولا حنا les entraîneurs كتدخل كدير فرقه وكت préparer، ملي كتدخل كتشوف فرقه اخرى كيفاش لعبه عاد كتبقى ت adapter معاها. هي هذه دابا انا دخلت كنت adapter مع الاستوديو، دخلت بانوا لي هذوك دخلوا قلنا محسوبين. من بعد راه قيل ليا، واش سمعتي؟ قلت بان قيل ليا بان دخل الاتحاد، الجمهور ديال اتحاد العاصمة هو الاول ولا لا؟ سمعتيها في الاستوديو ولا ما سمعتيهاش؟ لا ما سمعتهاش. سمعتيها ولا لا؟ لا ما سمعتيهاش. سمعتيها ولا ما سمعتيهاش؟ سمعتيها السي بلعودي ولا لا؟ انا كنهضر معاك كأخ، والله العظيم راك عزيز عليا، ولكن تفاجأت بهذه الهضرة ديالك، لان الجمهور كله مصيفط لينا كيشكرني على الهضرة اللي تكلمت فيها الامس، وانت الوحيد اللي كتكلم. واش بغيتي دير فيها بطل ولا بغيتي دير فيها تلعب على ال buzz ولا نعم اشنو هو؟ كتسمعني؟ انا كنسمعك. حدا ملي تكلمنا هنا انا تكلمت على التحليل اللي كان عندك يوم المباراة، ما تكلمناش على من بعد من ساليتي المباراة او الاستوديو. تكلمت قلت بانه السي عزيز لو انه غير فكر يعني حلل بالمنطق ديالو. نعاود الكلام اللي قلت لان داكشي اللي كنقولو انا مقتنع به. لا حيت ساهل السي بلعودي، حيت ساهل. غنكمل السي عزيز. سي عزيز، سي عزيز، سي عزيز، باش ما يقولش سي عزيز، سي عزيز، باش نوصلوا الصورة مزيان. تكلمتي غيتكلم السي بلعودي وانت عقب، تفضل. لا ما كاين مشكل، ما كاين مشكل، ما كاين مشكل، حيت انا كيعجبني الهضرة ديالو وكلشي، ولكن هذه المرة تفاجات بهذا الكلام. معليش معليش، راه انت وياه واحد جوج الناس الله يعمرها دارها باش. لا شوف شوف، انا ما كنتيش عزيز عليا كلكم في الاستوديو، هذوك الناس كلهم كنحترمهم كلشي، من السي محمد من السي حميد راه علاقتي بها قديمة وكيعرف. ما تضربش ليا، شوف ما تضربش لي انا حاجة وحيده عندي، انا راه كنفتخروا بك في الوطنية ديالي، ما تضربش لي في الوطنية ديالي، اهم حاجة، اهم عليا من كل شيء، اهم حاجة من كل شيء، شي انا نموت فيها بقى في عرق وخط احمر، وانت عارف هذاك الشيء داير لهم هنا خط احمر ما كاينش. سي عزيز سمعتيني ولا لا؟ هذه اول حاجة. تقدر ت critiquer مدرب، تقدر ت critiquer هذا، تقدر ت critiquer هذا، وما عمري critiquer ك في حياتك الشخصية ولا شي حاجة، ولكن كرونولوجيا ديال التحليل، la chronologie ديال التحليل، كيفاش بدا الاستوديو وكيفاش بداو les images كيدخلوا، هادو داخلين ال terrain وهادو داخلين ال terrain. اش كتقول انت؟ كتحلل l'image اللي كتجي قدامك السي بلعودي. بحال دابا انت دابا جالس في الاستوديو وكتجيك l'image ديال واحد ال terrain، انت ما جالسش في داك ال terrain باش تعرف شنو هو كيطرا في الجوانب ديالو، حتى كيجيوك les images من بعد، وملي كيجيوك les images من بعد كتبدا تغير. نقدر نتفق معاه في هذه النقطة هذه، وصراحة الله هضرتو كتجيني معقول. انا بنيش، حيت اغلبية ديال القنوات العالمية ما كيبينوش هذوك الحوايج اللي كيكونوا ثانوية في الملعب، فهمتي؟ بحال دابا مثلا منهم هادشي ديال الشغب الملاعب، منهم بعض المرات الكلمات النابيه اللي كيكونوا في داك الملعب، يعني كيحاولوا انهم ي clean يو ديك الصورة. هاد الحاجة نقدر نكون متفق معاه فيها، ومهم تيبقى لكم نتوما يعني الراي ديالكم في الاخر، خليوه في التعليقات على هذا الحوار هذا. نكملوا بعد المحادثة. الهضرة ديالك والنطاق والنسق ديال الهضرة ديالك، وكن راه سمعتي من بعد قلت قيل لي عزيز اتحاد العاصمة دخل عزيز علينا هو عارف هادشي. المهم هنا سال الفيديو الدراري، المهم خليو لي الراي ديالكم الدراري في التعليقات، وشكون اللي يعني معاه الصواب وشكون المخطئ. هذا هو اللي كاين، وتحياتي للجميع، وما تنساوش الدراري ديروا لنا شي abonner للقناة وشي like، وتحياتي.